إذا متابعينا مستمعينا الكرام، سلام الله عليكم ورحمة منه وبركاته، وأسعد الله صباحكم وجميع أوقاتكم بالخير والمسرات. انطلق على بركة الله ثالث الأشواط لفئة الإبكار المفاريد من مسافة 1500 متر. مقدمة هذا الشوط طلايب بشعار قبلان بن مطر بن عيد العطيات. من يندفع بالمركز الأول المركز الثاني عبد الله بن دخيل الله بن سلامة الجهني يصل مع ميراث. من تأتي بالمركز الثاني والمركز الثالث بالشالي حمدان بن عواضة بن مبروك العتيني. وفي المركز الرابع شعر جابر بن سعيد بن بخيت الجربوعي المري هو القادم مع انطلاقة غرابيل واندفاعة غرابيل مع المركز الرابع. بينما المركز الخامس حضر شعار بو حمد في هذه اللحظات مع منحاف عبد العزيز بن حمد بن علي البريص المري هو القادم مع المركز الخامس. ولكن العودة إلى صدارة هذا الشوط إلى شعار العطوي مع المركز الأول، ومع الصدارة مع طلايب قبلان بن مطر بن عيد العطيات. ولكن اللي غيرت اللي تسللت وتقدمت في هذه اللحظات بلشا حمدان بن عواضة بن مبروك العديني. انطلق إلى الصدارة واندفع إلى المركز الأول مع بلشا. طلايب مع المركز الثاني بشعار العطيات. وميراث هي القادمة بالمركز الثالث. عبد الله بن دخيل الله بن سلام الجهني. وايضا الوصول من شعار عقاب سعد بن سلمان الدوسري هو القادم مع الجوهرة. ومن حاف تصل مع المركز الخامس عبد العزيز بن حمد بن حلفان هو القادم مع انطلاقته من حاف. ولكن طلايب وميراث وبلشا وتحركت من حاف عبد العزيز بن حمد بن حلفان هو المتقدم في آخر الأمتار. ولكن طلايب بشعار العطيات أبناء تبوك الورد يندفعون ويتقدمون مع طلايب تهانينا والنماس لقبلان بن مطر بن عيد العطيات العطوي على هذا الفوز. والنماس من حاب المركز الثاني لعبد العزيز بن حمد بن حلفان. وفي المركز الثالث شعار عقاب سعد بن سلمان الدوسري مع الجوهرة بالمركز الثالث. والمركز الرابع من نصيب ميراث لعبد الله بن دخيل الله بن سلام الجهني. وخامسا بالشالي حمدان بن عواضة بن مبروك العديني. نعود بالتهاني والتبريكات لمالكي طلايب على هذا الفوز والنوماس. التوقيت الزمني 2:21:74 جزء من الثانية.